جيد. دونك ثانيا غنتعرفوا على القسمة الإقليدية. دونك ثانيا القسمة الإقليدية بيان سور تسمات بالقسمة الإقليدية لأن بيان سور العالم يعني اللي اكتشف أو اللي عطاها لنا أول مرة هو إقليد. أوكي بيان. دونك لا ديفيزيون أوكليديان، دونك بالفرنسية لا ديفيزيون أوكليديان. أوكليديان متفقين؟ بيان. شنو كتقول لنا بيان سور هاد لا ديفيزيون أوكليديان أو لا القسمة الإقليدية؟ كتقول لك لكل أو ليكن بي من زد و أ من بيان سور مثلا لو كان من ان ايطوال مثلا، اوكي واخا لي في الصفر ماشي مشكل ناخدو من ان ايطوال. متفقين؟ يوجد، شوف معايا، يوجد، ولا نكتب لكم بالرموز احسن، وقيله بالرموز احسن من ا. اذا يوجد واحد الكي، متفقين، ينتمي الى الزد و بيان سور كي ينتمي الى الزد ماشي مشكل، ممكن يكون سيرو، و يوجد. دونك هنا غندير لينيسيتي يعني الوحدانيه ديال كي، دونك وكذلك الوحدانيه ديال واحد الباقي اللي كيتسمى بيان سور غنرمز ليه بار، ينتمي لو ريست، وهنا لو كوسيون، كوسيون هو الخارج. دونك بيان سور ينتمي الى ان، بحيث لدينا بي كتكتب على الشكل التالي، كتكتب على شكل ا وغنضربو في كي وكنزيد عليه لو ريست ار. متفقين؟ دونك شوفوا معايا، كي يسمى الخارج، ار يسمى الباقي لو ريست، دونك الكوسيون هو الخارج، الباقي هو ار، و بي يسمى مقسوم ديفيز المهم هو الديفيزور و بي هو ديفيدونت على ما كنعتقد، المقسوم و مقسوم عليه، اولا ببساطه اخرى ليكن بي من زد و ا من ان ايطوال. اذا يوجد زوج وحيد اللي غنرمز ليه ب كي ار من، شوف معايا هذه كي ار هذه كتسمى زوج، يوجد زوج يعني في جوج ديال الاعداد من، شوف معايا زد في ان ايطوال اولا في ان، يعني شنو كنقصد لك ان كي كينتمي لزد و ار كينتمي لان، تو سامبلومون هذا المعنى ديال الزوج. اوكي، بحيث بيان سور عندنا هادي، بيان سور هاد الكتابه هادي بي كتساوي ا كي زائد ار تسمى القسمه الاقليديه لي بي على ا. متفقين؟ لا ديفيزيون اوكليديان دو بي بار اولا سور ا. اوكي بار اولا ماشي مشكل. دونك يعني هذه القسمه الاقليديه بكل بساطه. نعطيكم شي مثال. اوكي سير ماشي شي حاجه صعيبه. دونك شوفوا معايا واحد الخاصيه مهمه، اذا كان ار يساوي صفر فان واحد الشرط مهم، يوجد ار ينتمي الى ان بي يساوي ا كي بلس ار بيان سور، بحيث هنا واحد نزيد لكم بالاحمر حيت مهمه هذه، ولا بالازرق، بحيث ان هذا الار كيكون اكبر او يساوي صفر واصغر قطعا من المقسوم عليه اللي هو ا، كيكون اصغر قطعا من ا. هذا الشرط من الشروط المهمه. اوكي يعني ار ما بين صفر و ا، و ار ينتمي الى ان. اوكي بيان، وهاد ار و كي كيكونوا وحيدين. اوكي بيان. دونك اذا كان ار يساوي صفر، دونك لاحظوا معايا اذا كان ار يساوي صفر فان بي كتساوي ا في كي، يعني اولا كي في ا. اذا شنو غنقولوا؟ ا يقسم بي مباشرة. متفقين؟ ا يقسم بي. بيان، نعطيكم شي مثال. احسب القسمة الإقليدية
لي مثلا 99 واحسب القسمة الإقليدية لي مثلا 99 على مثلا 2 مثلا. دونك يعني مباشرة يعني اولا يعني الطريقة ديالنا كنديرو على هذا الشكل. دونك هنا كنكتبو المقسوم، هنا كنكتبو المقسوم عليه، اوكي. هنا كيتكتب لينا الخارج وهنا الباقي، اوكي بيان. دونك هنا كتكون على الشكل التالي، هنا كيكون المقسوم، هنا المقسوم عليه، هنا الخارج، هنا الباقي. دونك العمليات كنديروهم في هذا المكان، اوكي العمليات ديالهم بيان. دونك كيفاش كنديرو؟ بيان سور عندي رقم، كناخذ رقم وكنقارنو بالمقسوم عليه. عندي رقم، دونك عندي هنا عندي المقسوم عليه رقم واحد، دونك غنبقى ناخذ رقم واحد. غنشوفو 9 اكبر من 2، نعم. دونك شنو هو العدد اللي غنضربو في 2 بحيث يعطيني واحد العدد اللي قريب ل9 بحيث يكون هذا العدد اصغر؟ يعني غنضرب في 4، حيت الا ضربت في 5 غتعطيني 10. 10 اكبر من 9 لا. دونك غنضرب في 4 اللي هي 8، دونك غتعطيني 8. دونك غندير طرح، دونك غتعطيني 9 ناقص 8 تعطيني 1، ومن بعد غنهبط 9، دونك يعني تعطيني 19. شنو هو العدد اللي غنضرب في 2 بحيث يعطيني واحد العدد اللي قريب ل 9، يعني قريب من 9 بحيث يكون اصغر منه، اوكي، او يساويه وما يكونش اكبر منه. دونك مثلا غنضرب مثلا في، لا ضربت في 10 لا ما يمكنش، حيت لان عندنا 10 في 2 هي 20، دونك 20 اكبر من هذه. اذا غنضرب في 9، يعني غنضرب في 9، دونك يعني غنضرب في 9، دونك غتعطيني بيان سور 18. دونك غندير الطرح ديالي غتبقى ليا 1. دونك شنو كنستنتج؟ ان 99 كتكتب على الشكل التالي: 2 في 49 متفقين زائد 1. بيان. هادي بيان سور مثلا خدينا بيان سور موجب. مثلا ناخذ لك شي عدد اللي غيكون مثلا، ناخذ مثلا ناقص 54 اولا مثلا ناقص 51. دونك حسب لي القسمه اقليديه. دونك بيان سور غناخذ هنا عندي في المقسوم عليه رقم، دونك هنا مثلا نبدل 2 ندير مثلا 3 اولا ندير مثلا 11 مثلا. دونك هنا عندي جوج ارقام، دونك خصني ناخذ جوج ارقام. ناخذ مثلا ناقص 510 مثلا، اوكي باش نفهمو مزيان. دونك عندي هنا العدد التالي، اوكي بيان. دونك لاحظوا معايا كيفاش غنخدم بزائد، يعني غناخذ العدد موجب، متفقين؟ غنخدم عادي سمبلو. دونك شنو هو العدد اللي غنضرب في 11 بحيث يعطيني واحد العدد قريب من 510، اوكي. دونك نشوف الآلة الحاسبة باش ما نضيعش وقت، حيت بيان سور طويلة. نقسم على 11، دونك تقريبا غنضرب في 6 في 4 مثلا. دونك غناخذ بيان سور رقمين، شي عدد اللي غيكون بيان سور قريب من 51. دونك غادي تكون بيان سور 4، دونك هي 44 حيت لا ضربت في 5 غتعطيني 55، متفقين؟ دونك 4 يعني هنا غتعطيني بيان سور لا يمكن، دونك غنستلف واحد ونرد السلف. دونك يعني 11 ناقص 4 دونك غادي تعطيني 7، وبيان سور 5 ناقص 5 دونك 0. دونك غنهبط 0، دونك غتعطيني هنا 70. شنو هو العدد اللي غنضرب في 11 بعد تعطيني واحد العدد قريب ل 70؟ يعني غنضرب في 6، متفقين؟ دونك يعني تعطيني 66. دونك الباقي غيكون عندي هي بيان سور هنا غنستلف، رد السلف، دونك غتعطيني 4 وهنا 0. دونك يعني 510 كتكتب على شكل 11 في 46 زائد 4، متفقين؟ ولكن انا مثلا بغيت ناقص 510، دونك كيفاش غادي ندير لها؟ سامبلومون غندير بيان سور ناقص، متفقين؟ ناقص يعني بكل بساطه، يعني هي ناقص 46 نقلبهم هنا، يعني هذا هو الخارج، وغنضربو في 11 وغادي نقص 4 تو سامبلومون. بيان سور هنا شنو وقع لي؟ عطاني الباقي ينتمي الى زد. دونك كيفاش غنتخلص من هادي؟ تو سامبلومون غنولي نضرب هنا في 47، دونك اولا شوف معايا ناقص هنا كانت 46، دونك شنو غادي ندير؟ غادي ندير زائد 11 وغادي نقص 11، متفقين؟ دونك لاحظوا معايا مزيان، هنا لا درت هادي مع هادي، دونك غنعمل 11 هنا، دونك غتبقى لي ناقص 47 ناقص 1، يعني ناقص
او عفوا ناقص 6 و4 وناقص 1 يعني ناقص 7 و4. يعني هذه طريقه باش يعني تخرجوا يعني لك العدد التالي في 11. متفقين؟ ولاحظوا معايا هنا ناقص 4 زائد 11 دونك غادي تعطيك 5. متفقين؟ دونك زائد ماشي 5 عفوا، دونك غتعطيك 7. 11 ناقص 4 7. دونك هذا بيان سور هو ار، هو الباقي لو ريست، وهذا هو الخارج. متفقين؟ كوستيوم يعني الا كان نيجاتيف يعني كتزيدو واحد وكنقص واحد سامبلومون، يعني كتبان بحال هكاك. بيان دونك هادشي بيان سور اللي كاين في القسمه الاقليديه.